السلام عليكم خوتي، ابراهيم من مونتريال encore une fois، من la salle تاعي، directement من la salle، من complexe sportif ويليامز Parc Extension. Donc اليوم رانا الجمعة، عندي séance d'entraînement avec mes boxeurs، des boxeurs avancés راهم يبريبارو pour tournoi. Donc خوتي راني وليت les entraînements تاعي بالعقل، doucement doucement، من l'accident هذيك. ان شاء الله تدوم ان شاء الله، ونمد ان شاء الله، نمد un petit peu qu'est-ce que واش اللي ضيعت هذه. ça fait déjà 2 années وانا قاعد بلا entraînement. اليوم راني je suis très content، je suis très heureux que je reviens doucement doucement après ma blessure. donc هذه هي خوتي، voilà، راني في la salle، راني مع mes élèves. donc هذه هي، voilà، نوريكم un peu la salle شويه. هاي la salle كيف، هاي la salle، voilà voilà voilà. donc c'est ça. donc يا خوتي راني ان شاء الله نتمنى ان شاء الله في بلادي ان شاء الله ندير هذه salle كيما هذه، شابه كيما هذه. نتمنى ان شاء الله باش المسؤولية تاعي تاع بلادي ما ينساونيش. الملف تاعي اللي راه في المناجم، راه في بومرداس، وراه يستنى الموافقة باش ربما ندخل لبلادي وندير une salle كيما هذه. même انا كي نشوف هكذا شابه ومزيانه هذه ال salle هذيك، نقول على ما نديرش في بلادي. donc يا خوتي السلام عليكم، تسليمه. واليوم رانا في 28 تاع رمضان، بقاو يومين للعيد ان شاء الله. ان شاء الله تعيدوا ان شاء الله بالصحة والصحة والهنا لكل الجزائريين، لكل خوتنا في الجزائر وكل مسلم عبر العالم. صحة عيدكم وصحة رمضانكم بالصحة ان شاء الله، وتعيدوا بالصحة ان شاء الله. وهذه يا خوتي نقول لكم تحية بلادي، تحية الجزائر، وردوا بالكم للجهر، ردوا بالكم، يد في يد بين الجزائر، يد فيكم، يد في يد، اتحدوا مع l'armée ديالنا اللي هو اللي راح من بلادنا، والرئيس تاع ديالنا اللي عطوا له فرصه، عطوا له وقت باش يخدم بلادنا. ما تروحوش بعيد، sinon والله غير نندموا عليها، و parce que نشوفوا البلدان اللي راهم يحوسوا بها يخربوا لنا بلادنا. حنا la relève، كما نقولوا حنا، انتم la relève تاع المستقبل. حنا كبرنا ولا انتم، ردوا بالكم بلادي، يد في يد ابن الجزائر، ابن بلادكم. تحية الجزائر وتحية بلادي. تسليمه حارة من مونتريال، complexe sportif ويليامز مونتريال. bye.